عسلامة. اليوم باش نعملو مع بعضنا recette متاع طاجين ملسوقة. اول حاجة عملتها خذيت شوية زيتوني وباش نقلي فيه بصلة. donc خلي البصلة تتقلى شوية، وحطيت هوني الدجاج متاعي باش نقلي شوية مع البصل ونفوحو. اول حاجة donc حطيت ملح، فلفل اكحل، donc الملح والفلفل اكحل كيما تحبوا تحطوا حسب الذوق، شوية تبلو كروية، شوية كركم، وهوني حطيت شوية سماك، مش obligatoire، اختياري، ونخليهم يتقليو شوية. هوني زدت عليهم زوز سنات ثوم وخليتهم يطيبوا، ما زدتهم حتى نكتة ماء، خليتهم على نار هادية باش يبدا التختوخ نتاعنا بنين. هذيك l'astuce نتاع التختوخ نتاع الطاجين، تخليه حتى يخرجوا الماء نتاعهم وحدهم. donc هوني باش نفتفت الدجاج هكاكا كيما ريتو، وقصيت عليه شوية معدنوس، ما نكثروش من المعدنوس، مع quantité نتاع تفويح. وهوني حطيت جبن مرحي اللي عندي، انا استعملت gruyère، تنجموا تحطوا اللي عندكم، mais انا هكاكا يظهر لي الطاجين ملسوقه يجي بنين مع ال gruyère. هوني انا حطيت fromage à la crème كيما النوع نتاع فريدو، تنجموا تحطوا تويبه. وهوني حطيت 6 عظمات. donc العظم ما نزيدش ال quantité نتاع العظم كلها، نزيد بشوية بشوية باش ما يجينيش جاري برشا ونوحل فيه. وتوا باش نزيد عظمه، حسيته مازال ماهوش جاري بالقدا، ونزيد هكاكا بشوية بشوية ونخلط حتى كشي اللي نخلط ال consistance اللي انا حاجتي بها كيما تراو هكا. هوني خديت ال plat اللي باش ندخلو لل four، عملته بالزبده هذيك ذوبتها، معناتها نستحق une bonne quantité نتاع زبدة خاطر باش نخدم بها الملسوقه. donc هوني باش ندهن الملسوقه بالزبده. Une fois عملت couche باهيه نتاع ملسوقه، نصب الحشو نتاعي. ونغطي تويكا. اول حاجة باش نغطي بالاوراق نتاع الملسوقه اللي عملتهم على اثنين، ومن بعديك نزيد عليهم كعبات اخرين. donc voilà تو باش نغطيهم بالطريقة هذه. وما ننساوش ديما surtout في ال partie هذيا نعملوا الاطراف هذوك، على خاطر اللي باش يمس déjà في ال farce هذيك déjà باش يتبل معناتها بال farce، وامور واضحة. هوني نركزوا في ال partie نتاع الملسوقه اللي تبدا في الاطراف. وتوا نسكرها كيما قاعدين تراو كعبة كاملة هكاكا، وديما ما ننسيوش باش نشخشخوها بالزبدة. ندخلوها هكاكا، نحاولوا ندخلوها في الجناب باش ما يبسوش الطرف نتاعها، باش ما يجونيش يابسين. وتوا كي عملنا اخر طبقه، خذيت اصفر عظمه مع حليتها في مغرفه حليب، وباش ندهن بيها بالكدا من فوق باش تعطينا اللون هذيك ال doré المزيان. وتوا باش ندخلها لل four على 180 درجة مدة 30 دقيقة، 30 40 دقيقة، ça dépend من ال four نتاعكم. وهذايا الطاجين نتاعنا حضر.